انا اخويا ياسين هذا هو الحديد اللي جمعت، شتيه. المهم راه غادي غلط ان شاء الله، غادي تجي. وهاد الطرف تا هو لقيتيني دابا طالع عند هاد الكتاكيت، ها هما. يلاه طلعت ليهم هاد الشجره الصغيره درتها ليهم هنا، مازال نديرها هنا في الوسط. ها هما دابا سمعوني، ها هما دابا تتي ورا خويا ياسين. هادشي اللي كاين ان شاء الله، الله يسخر. دابا راه دايرين نيت هاد الثاني عاقله ديال الله، هاد الشتا دخلات هاد اليومين ان شاء الله، يقدر يكون دايره شي حاجه. ها هما الكويتي كيتا كتاكيت، دايره جوج بيضات. كنزيد لها النجاره دابا مسكينه، خصني ندير لها النجاره.